السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما تشوفوا هذا الفيديو، الا كنتو اول مره كتشاهدوا هذا الفيديو، تابوناو وفعلوا الجرس. ما تنساوش ديروا لايك لهذا الفيديو باش توصلوا لاكبر عدد اللايكات وفرجه ممتعه. السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير الاخوات. اليوم الاخوات غادي نقدم لكم واحد البسبوسه سهله اقتصاديه وكتوجد دغيا. بالنسبه لهاد البسبوسه كنحتاجوا فيها كاس سنيده بالعبار ديال هاد الكاس ديال العنبه، هنايا نص كاس الزيت، كاس د الحليب، 3 د البيضات، هنا 2 كيسان وربع ديال السميده. كنخلطوا البيض هو الاول. بسم الله على بركه الله. نديروا هذا البيض كامل، 3 د البيضات. بالنسبه للفيديو تاع البنات، كانت عندي الوالده مريضه، داكشي باش ما كنتش كنصور، وراكو عارفين الوالدين ملي كيكونوا مرض ما كيبقاكش كاع ما غديري حتى شي حاجه. الحمد لله على لطف الله، اللهم لك الحمد. هنا 3 ديال البيضات، غادي نزيد عليها هاد الزيت سنيده، غادي نخلطو بالفوي، نخلطو هادشي مزيان خالط. غادي نديرو هاد الحليب، هذا كاس د الحليب. اللي ما عندوش الحليب يدير دانونه، اما الحليب ولا دانون اللي بغيتو. نخلطوا هادشي مزيان هاد الخليط. نديرو فاني، نديرو دابا هاد السميده، هادي السميده رقيقه. غادي نخلطو، غادي نديرو هاد الخمارات. هنا عندنا جوج ديال الخميرات. هاد البسبوسه هادي تتجي زوينه واقتصاديه ودغيا تتوجد. غادي نخلطو هكا. غادي نديرو هاد السميده كامله، هنا 2 وربع ديال السميده، 2 كيسان. انا عبرت بهاد الكاس، كاس د العنبه، اي كاس د العنبه عندكم غادي تعبروا به. هانتوما الخليط كي كيجي، شفتوا؟ غادي نقسموا الخليط. هاد 2 سلايف متوسطين، عندي هنا 2 سلايف. غادي نديرو بالنسبه لهاد 2 سلايف هانتوما باش يجيكم قد ويكون ديجا مشعل الفران باش تدخلوا البسبوسه ديالكم. هانتوما 2 هاد شويه. غادي نقسموه. فاش غادي ندير الخليط في المول، هانتوما غادي تشوفوا على بركه الله. دابا غادي نديروا هاد الخليط هنا في هاد المول هذا، وغادي ندخلها للفران. بسم الله، يكون المول مدهون. هانتوما صافي غادي ندخل هذه الخليط ديالي الفران، وغادي نديروه الفوق، نديروا الكيكه ديالنا لتحت، غير تقبط راسها. صافي غادي نخرجوا البسبوسه ديالنا وغادي نديروا له كريم. بالنسبه للكريمه اللي غادي نديرو في الوسط باش عاد يجي هذا الخليط، كنحتاجو نص لتر د الحليب، 2 معالق ديال المايزينا،
هنا واحد الفاني، جوج دانونات مسوسين، هنا 4 ديال الفرماجات. كنقطو الحليب هو الاول نسطرو، نديروه المايزينا ونديرو الفاني ونديروه على العافيه على البوطه حتى كتعقد شويه. كنحيدوه من فوق البوطه، عاد نديرو دانون والفرماج. نسطرو عندي الحليب تما، نديرو فانيا، كنحتاجو واحد هنايا معلقه ونص نشا، غير معلقه ونص في السيطره. دابا غادي نخلط وسنيده، نسيت سنيده، 2 معالق سنيده. هانتوما 2 معالق سنيده لحقاش ما حطيتهاش نسيتها. صافي دابا غادي نخلط مزيان وغادي نديرو فوق العافيه حتى يعقد شي شويه، وغادي نحيدو وغادي ندير الفرماج وندير هاد دانون مسوس. بالنسبه للاكريم هانتوما انا درت 2 فرماجات، انا غادي نزيد هاد 2 اخرين. المهم حتى سخونه باش يذوب هاد الفرماج. ندير بعض الفرماجات هنايا، غادي نخلط هادشي مزيان. هاد لاكريم غنخلطوها دابا، حيدتها من فوق العافيه. هانتوما شتي يذوب هذاك الفرماج مزيان مزيان. دابا غادي ندير هاد دانون، تبرد شويه غادي ندير دانون صافي ونخلطها. وهانتوما البسبوسه كي كتجي غادي ندير هاد الخليط وغادي نديرو في الفران، ندير العافيه من فوقو صافي. غير تجمد شويه هاد سميتها الخليط هذا، وغادي نخرجو نديرو الخليط ديال البسبوسه عاوتاني صافي، وندخلها الفران ونقدمها. هانتوما يعني باش ما نطولش الفيديو بزاف، الا بديت على المراحل بدقه بدقه غادي نطول الفيديو. هما انا درت لكم دقه. دابا غادي ندير هاد دانون، بسم الله. دانون كل بجوجهم صافي. دابا غادي نخلط الخليط وغادي نديرو فوق البسبوسه. نكب الخليط فوق البسبوسه. هانتوما بسم الله شوفوا كي كيجي. هانتوما كديروه في الجناوب جانبات كاملين باش دابا غادي ندخلها الفران. قبل بعدا ما ندخلها انا غادي نزيد واحد الاضافه هادي، غير انا نزيدها غير من راسي، تنزيدها دائما انا في البسبوسه. اللي عنده الزبيب يدير الزبيب، اللي عنده اللوز مقلي، انا دائما تنقلي اللوز وكنحتفظ فيه في المجمد من كنحتاجو كنجبدوه. هانتوما البنات هانتوما سمعتو التقرميشه. دابا هاد اللوز غادي نلوحو هكا، انا عزيز عليا اللوز فيها مقرمش، وليداتي كيبغيوه. واللي عنده اللوز ايفيلي حتى هو يدير اللوز ايفيلي ولا الزبيب ولا اي حاجه. تنكملو بعدا. هانتوما دابا غادي ندخلها الفران. غير تجمد شويه هاد الطبقه، العافيه تكون من الفوق. غير تجمد هاد الطبقه صافي ونخرجها. ندير اللوز لداخل في هاد سميتو صافي. هانتوما
غادي ندخلها الفران. دابا غادي هي انا خرجتها من الفران. دابا غادي ندير المرحله الاخيره، هي هذيك ديال الكيك، هذاك هذه البسبوسه اللي شاطت هنا. دابا غادي نديرها من الفوق وندخلها الفران. بالنسبه للبسبوسه ها نتوما كي كتجي وتزين على حسب اللي بغيتو، كما بغيتو تزينوها كتزينوها. انا سقيتها بشويه ديال الليمون، ودرت كاس د الليمون ومعلقه ديال السنيده، ودرتها على النار وشويه طبخات صافي. الا كانت البسبوسه سخونه حتى الا كان الليمون سخون البسبوسه تكون بارده، الا كانت البسبوسه سخونه يكون الليمون بارد، وكتسقيوها وكتديروا في الكوك ولا باش ما بغيتو تزينوها على حسب اللي عندكم نتوما، وكتجي بحال هكا. وشكرا البنات، وتابوناو باش دائما يوصلكم الجديد. وشكرا المتتبعين الاوفياء القناه ديال اميره، وشكرا بزاف. واللي ما تابوناش يتابونا في لاشين ويضغط على الجرس باش دائما يوصلوا الجديد. وشكرا.